اه وما كنبكيش قدام الناس انا ابدا. نشوف اللي شفت اي موقف ما طبيعتي هكذا، ولكن بوحدي كتشوف انا في هذا البيت هذا، انا سد عليا في هذا البيت هذه شهرين ما كنخرجش منه، عا في هذا البيت شهرين وانا في هذا البيت هذا كنستقبل الرسائل ونشوف نتواصل مع الشباب، مع التوزيع، مع كذا المبادره، الارقام من كذا، ورسل رسائل كذا وهذه والتوزيع. كيوصلوني شي اوديوهات وخصوصا في حال هذا يعني. والعجيب انني ملي كان نسلم شي كافي للارمله وفرحات وشدت الفلوس كنقول لها شوف مشي شري البيضات كيندر وبرينغيس والشوكولات ديال ميلكا والبيستاج وديه لولادك. انا باغي انا ديك ولادها اليتامى يضربوا الكاليتي في ديك النهار هذاك، حتى هما يضربوا الكاليتي. ولهذا انا في القفه اللي كنوزع كنعمل فيها الشوكولات، كنعمل فيها تشوبا تشوب، كنعمل فيها ديك برينغيز. علاش؟ الاطفال في البيوت الفقيره ملي كتجيب لهم القفه فيها الزيت والسكر شكون كيفرح بها؟ امه وباه. ولكن الدري صغير شحال مزيانه هذه، مزيانه هذه القضيه اللي قلتي بصح. دري صغير في الدار دخلت عليه قفه، امه كتفتح ها مطيشه ديال عايشه، ها سكر، ها طحين، ها زيت. قال اشهارات درتيهم لي اليوم. زيد سرد زيد. وغنتكلموا على القضيه الاشهار وهذا كذا. ولكن ديك الولد كيشوف كيجبر هو ما استفد والو. الزيت شحال يدير هو بالزيت والطحين؟ والولد باقي في عمره 6 سنين كيجبر تما تشوبا تشوب ديالو الشوكولات وديك الكيكاس وكذا وهذا. والحمد لله ينطبق على الناس ديال الخير القول ديال واحد حكيم قالوا له من اسعد الناس؟ حكيم سولوه قالوا له من اسعد الناس؟ قال لهم من اسعد الناس. بدل حركه واحده الدال. وبصح كانت والله لا سعاده لا توصف. فاش كتوصل الخير، الناس دايرين الخير وانت وصلتي ذاك الخير وتشوف الفرحه في عينين الناس. انا اليوم تلاقيت مع بزاف ديال الناس والله العظيم ربي كيشهد، راه ما كنقولهاش رياء ولا شي حاجه، والله العظيم الناس صيفطوا لي تعليقات بالنوامر وتنعيط للناس تنتلاقاهم، تنتلاقى ديك السيده وكتشوفني بعدا انا جايبها، كتشوفني بعدا كتفاجئ فهمتي. والله العظيم واحد الفرحه كبيره. اليوم الوالده ديالي اتصلت بيا قالت لي ولدي سمعت كاين داك القفات وراه كاينين واحد الناس ما فحالهمش. واحد السيده راه مسكينه قالت لي راه سمعت بين واحد السيد تيدير الخير كلف واحد السيد بلا ما نقول شكون ولا من اين جهه، كلفو باش يوزع ديك القفات ومشات طلبات القفه ديالها قال لها 50 درهم. هذا شد القفات عنده وكيفرقهم ب 50 درهم القفه. يعني الا بغات تاخذ خصها تاخذ 50 درهم. وشوف دابا هاد الناس اللي شوف اخويا رشيد اذا جينا نستعرفوا هاد ما غنديروش الخير لا من ناحيه اللي كيفرقوا القفه بطريقه غير صحيحه ولا اللي كيشدوا القفه. فاللي كنقصد لك اننا الخير خصو الانسان اولا يصبر. علاش؟ لان غادي يكون كلام وامتحان وابتلاء. واحد السيد حنا عندنا في تطوان كيوزع القفات وعطى واحد 30 قفه لواحد الولد يوزعها، وزع 30 قفه ما بقاولوش. هما يجوا عنده جوج نساء قالوا له الله يرحم والديك عطينا القفه. قال له ما انا كلفني انا كلفني واحد السيد وزعت القفات، انا ما عنديش، انا بيدي ما عندي تا ريال، ما عندوش هو. وبقاو عليه يطلبوا فيه بواحد الطريقه تتاثر مسكين وبنادم ماشي ديال الحجار تتاثر. ومشى للحانوت خدا جوج قفات ب 430 درهم كريدي، 215 في القفه خداهم كريدي ما عندوش مسكين. وعطاهم لديك جوج النساء فرحهم ومشاو ورجع لدارو فرحان. واخا خداهم كريدي وما عرفش يوافقش لان هذه مغامره بواحد راس المال كبير. تصور اخر مسلوط ما عنده تا ريال وغياخذ 430 درهم ومول الحانوت. هو مشى للدار فرحان، بقى شويه وهو يسمع الدق في الدم. ديك جوج النساء رجعوا قالوا له يا الشفار يا النصاب، الناس عطاوك الزيت ديال 5 يطرو انت درتي لنا ديال جوج. هو يتصدم. شتي مسكين. ودابا لاحظتي شوف على هذه القصه، هذه القصه فيها عبره.
هذا السيد مسكين سلف 2 قفات من الحانوت، لان القفات اللي كلفوا بهم السيد اللي لاباس عليه فيهم الزيت ديال 5 لتر. هو ما يمشى للحانوت قال له ديال 2 لتر، قال المهم ديال 2 لتر والعدس واللوبيا كذا ودار مطيشه وشويه هذه والتمر كاخا ديال هما قالوا هذا راه نصب علينا. لا، لانهم القفف اللي توزعوا 30 وصار لهم شنو فيهم قرعه زيت 5 ورجعوا. قالوا له خصك اللي يجيب لك البوليس. صور سيد القفات باقيين كريدي وغيمشي للحبس. لا حول. فخص الصبر، الانسان يصبر. وشحال من مره كنجبر انا شي تعليقات عندي في الفيسبوك وكيسبان علاش ما نعرفش يعني. فواخا عياد عمل. فانا كنحييك على ديك المبادره وكنقول الانسان يستمر والناس كاملين يحاولوا يعملوا الخير. وهذه هي السعاده، انك تشوف الفرحه في عيون الناس. كيوصلوني رسائل وكيوصلوني اللي كيأثر فيا بزاف. انا هذا هو اللي كيجيبني ارضا دكا، هذا اللي كيقضي عليا. هو الاوديوات ديال اليتامى. عمو رضوان فرحتينا، شكرا عمو، الله يرحم والديك الحبيب ديالي. وعمو شكرا وفرحانين وقفتي معنا. الحمد لله الحمد لله، والله يطول في عمرك. ولو انني انا واسطه خير. وحاجه اخرى بغيت نقولها، اسمح لي من هذا المنبر هذا، كنقول للجاليه المغربيه خارج المغرب في جميع الدنيا. والله الا فخرك، اسمع لي قاطعتك، والله العظيم الا كنت دابا غنقول لك تكلم على الجاليه المغربيه، لانهم ذاك الخير اللي كيديروا راه كثير. دابا نخليك انت عارف انا كتعامل معاهم. والجاليه المغربيه. والسيد مسكين مصيفط لي قال لي شوف لي الارمله وانا بغيت كذا، واذا السيد واليتامى بغيت يقراو في احسن مدرسه. بزاف من الدول. السيده مسكينه كتقرا في فرنسا وحده، يعني مقيمه تما القرايه. كتحس بالناس خصهم يعملوا الخير وكيقول انا بغيت نتكفل بواحد الارمله وهذه. وواحد السيد اتصل بيا كنظن من النرويج ولا كندا، اتصل بيا قال لي انا بغيت ندير واحد المبلغ محترم لواحد الارمله واليتامى ديالها. قلت له واخا. ثم بعد ذلك كنتواصل معهم بالتليفون. قال لي خويا رضوان انا ربي فتح لي بيبان الخير بزاف وربي عطاني ونعم عليا الخيرات. قال لي ولكن انا الاب ديالي مات وانا صغير، انا عشت اليتم والام ديالي كانت ارمله كتجفف في الديور وكذا، والمعاناه اللي شفت عانات. دابا انا هاد الارمله اللي غنتكفل بها بغيت ولادها يعيشوا مزيان، ما يعيشوش تجلس في دارها. انا نصرف عليها اللي بغات انا نصرف عليها الحاجه الضروريات اللي كتحتاجها. فالجاليه المغربيه الله يجازيهم بخير، هما واقفين وكنشكرهم بزاف، الله يحفظهم ويبارك فيهم. وكنقول لهم مرحبا بكم في بلادكم ملي تفتحوا الحدود وتصيروا الرحم معنا، وانتم خوتنا وحنا خوتكم، وهذا مكان. والحمد لله البلاد. انا كنقول لهم دائما المغرب طبع على الكرم، هذا بشهاده غير المغاربه. يعني ناس لهم مناصب كبرى في المجتمعات الغربيه ولا العربيه زاروا المغرب وعرفوا الكرم ديال المغاربه. هذا يعني قالوه غيرنا. المغرب بلد الكرم. انت شفتي دابا في هذه الدقيقه هذه شحال الناس مع بعضهم يوزعوا كذا مع بعضياتهم. وبغينا نكونوا احنا دائما هكذا، ونكونوا حكومه وشعبا. علاش كتشوف الحكومه دابا شنو دارت في هذا الوباء؟ ياك شفت بيان سور مجهودات كبيره دارت الشرطه، الصحه، الداخليه، بزاف، وزاره التعليم. احنا بغينا ما يدوز هذا الوباء نبنيو مغرب جديد افضل ويمشي على هذا النسق هذا وهذا التضامن والمحبه بيناتنا، وننساو الخلافات ونصلحوا ما استطعنا. ولكن الاصلاح ماشي انت مريض نفسيا خصك بويا عمر وتجي تحمقنا في انستغرام بلا بلا. لا، نصحنا مرحبا بك. اذا كنتي مريض خصك طبيب نفسي ونتعاونوا معاك نشوفوا لك طبيب نفسي وتعالج. اما تبقى تدور بين الصفحات وها رشيد وها رضوان وها فلان وهذه وعلاق والسبان، هذا سيزيدك مرض على مرض. وانا كنصح الناس كنقول لهم اللي عنده شي عقده، شي اكتئاب، شي حزن، بطاله، فشل، راه ماشي هو نقولوا الحل ماشي تخرج هذا الشيء في وسائل التواصل الاجتماعي. الحل هو تبدا من جديد وتوقف على رجلك وتبدا مالك، ما يخطا حد، ما يفشل حد. واخا فشلتي عاود وعاود تنجح ان شاء الله. وهذا ما كان.
تفضل سي راشد. الله يحفظك. ومن الايجابيات ايضا اللي خصنا نتكلموا عليها السي رضوان، هي ان المغرب الحمد لله في هذه الظرفيه هذه يعني كلشي خدا دروس بزاف ديال العبار، لا بالنسبه للمواطن المغربي لا بالنسبة